تحت رعاية صاحبة الجلالة الملكة رانيا العبد الله المعظمة. الأكاديمية الدولية للثقافة الشركسية تقدم Highlanders Return of the Knights، وذلك أيام 3 و4 و5 من شهر تموز على مسرح الأكاديمية الدولية عمان الساعة 8:30 مساء. تباع التذاكر لدى تاج مول مقابل سبينيز، كوزمو، الأكاديمية الدولية للثقافة الشركسية. للاستفسار والحجز 0777 600 210، 079 734 7390، 077 615 1515. سعر التذكرة 15 دينارا.